عليكم، مرحبا بكم التلاميذ الاعزاء. اذا مرحبا بكم في هذه الحصه. في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا ليماج دان انترفال. Donc voilà, on a trois exemples. La question détermine l'image de I puis de G dans chaque cas parmi les cas suivants. Le premier cas, la fonction ديالنا هي les deux intervalles اللي عندنا هما هادو I égale 1 plus infini و G égale moins l'infini 1. Donc إلا بغينا نديرو ليماج لواحد الانترفال شنو تنديرو؟ أول شرط هو لا كونتينيتي، كنشوفو لا كونتينيتي على ديك الانترفال. ثاني شرط الصراحة هاد لي كونديسيون اللي كنقول، هاد الشروط اللي كنقول هي فقط شروط كافية ماشي ضرورية. يعني إلا كانوا عندي هاد الشروط نخدم بهاد الطريقة، أما إلا مكانوش هاد الشروط خصني نفكر في طريقة واحدة أخرى. يعني ميمكنش نقول الطريقة مخداماش. إذا كيفاش غادي ندير في هاد الحالة هادي؟ إذا اف ديال إي غنبدا عرف أون أول حاجة لا كونتينيتي، أون اف est continue sur R. Donc, une fonction polynomiale va être continue sur R. Et en particulier, donc il y a une continue sur R, la continuité des deux intervalles. هذه بالنسبة للشرط الأول هو la continuité، حيت أنا نحتاج جوج ديال لي انترفال. حيت علاش هذه فونكسيون بولينوميال درنا هادشي قبل. دونك هذا ليكزيرسيس 14 راه ليكزيرسيس اللي قبل شفنا لا كونتينيتي سور ان انترفال. ومن طبيعة الحال مازال غنشوفوها بزاف ديال الحالات. إذا هنا هاد لا فونكسيون كونتينيو على لي دو انترفال. الشرط الثاني بالنسبة لا مونوتوني. أون هنا مزيان نقول هاد الحاجه هادي اون دو بلس ولا دو بلس اون شنو غادي ندير؟ غادي نحسب الديريفي. علاش غادي نحسب الديريفي؟ غنكتب بحال هكا دو بلس اون ونكتب كالكو سوا اكس ابارتونون لار. هنا اون اف اي ديريفابل بعدا نكتبها الجمله نكتبها حيت غادي ندير لا مونوتوني بالديريفي. لا مونوتوني كاين جوج ديال الطرق. كاين زعما الطريقه اما نخدمو الديريفي اما نخدمو داكشي اللي كنا عارفين قبل ما نشوفو الديريفي. هذاك كندير لا مونوتوني. كاين بزاف، كاين دو فارياسيون، كاين لونكادرومون، كاين لا ديريفي. دونك كاين بزاف ديال الطرق. كاين لي فونكسيون يجري كناخدو لا مونوتوني ديريكتومون بحال هاد لا فونكسيون هادي. الوغ دابا هنا دو بلس اون اف اي ديريفابل. هاد لا فونكسيون حيت بولينوميال كتكون ديريفابل ما ندخلوش في التفاصيل. شاك فونكسيون بولينوميال بحال تقريبا الكونتينيتي، ولكن حنا غير كنكتبوها بالجمله وصافي. On a quel que soit x appartenant à 1, la dérivée de la fonction f, je n'ai la dérivée de f, on a x au carré plus moins 2x plus 5, la dérivée de la fonction f. Donc il y a des petites dérivées de x au carré, qui est 2x, il y a des petites dérivées de moins 2x, qui est moins 2. Donc il y a la dérivée de la fonction qui est 2x moins 2, voilà la dérivée de f. Je n'ai rien dit d'abord, là, ça chauffe le signe, je vois le signe. Il y a rien chauffe le signe de f', ça chauffe في كتنعدل. Donc, on a 2x moins 2 égale 0, équivalent, x égale à 1. Donc, ça annule en 1. Ça annule en 1. Voilà le tableau de variation chez nous à l'école. On a l'école de x, c'est moins l'infini, plus l'infini. On a qu'un le point qui annule le fait. On a qu'un f' de x. Donc, je vais vous dériver. On a d'abord. هنا كنديرو لا ديريفي. دونك لا ديريفي شنو هي اف بريم دو اكس؟ كنحسبها هي 2 اكس موان 2. غير باش نذكركم عافاكم هنا بالنسبه للقواعد ديال الديريفي شنو اللي احتاجنا هنا؟ احتاجنا القاعده هذه اللي هي مهمه بزاف. هاد القاعده هذه اللي غادي نكتب هنا مهمه بزاف. شنو هي؟ هي ديريفي ديال اكس اس ان. لا ديريفي ديال اكس اس ان هي ان اكس ا بوسونس ان موان 1. دونك فوالا لا ديريفي ديال اكس اس ان. ديريفي اي كونستانت هي 0. نقدر نزيد هذه ديريفي ا اكس هي ا. هادو لي فورمول اللي كنعرفوهم قبل في ديريفي، مي انا شاك فوا نبقى نديرهم. مازال غادي نشوفو الدرس ديال الديريفابيلتي غنعاودو نشوفو فيه هادشي. وكاين درس ديال الديريفابيلتي ديال السنه السابقه راه عندي كاين عندي في مسجلين. اذا بالنسبه لهنا دونك فوالا اف بريم كتانيولا هنا. بالنسبه للسين ديال اف بريم دو اكس هي هذه هي 2x moins 2. دونك الا بغينا نعرفو لو سين هذه بولينوم دو بروميي دوغري. دونك الا بغينا نعرفو لو سين غنديرو هنا سين دو ا كنديرو بلس، وهنا كنديرو العكس سين دو موان ا هو 2. دونك شي حاجه بحال هكا ا اكس بلس بي لو سين ديالها معروف. هنا كنديرو لو سين دو ا جي هذه هي اليمين، هنا كنديرو لو كونترير. دونك هنا ا بوزيتيف هو بلس، هنا كنديرو العكس كنديرو موان. دائما هذه هي الاشاره ديال ا اكس بلس بي. ا اكس بلس بي كنشوفو الحل كنشوفو فين كتنعدم. داكشي علاش كتبت هادشي ايكال 0 باش نعرف لا سوليسيون شنو هي. كيفاش درت لقيت هنا اكس هي 1 حليت معادله نورمالمون. هنا الا بغيتي تعرف كيفاش درت لقيت اكس هي 1
2x égale à 2, on peut 2x égale à 2. Donc x égale à 2 sur 2, linéaire 1. Voilà, donc ديك لا سوليسيون كنديروها في الوسط. من هنا بالنسبه ل f شنو غادي ندير؟ الا كانت عندي موان كتكون ديكرواسونت، الا كان عندي بلس كتكون كرواسونت. وهنا تندير f ديال واحد. فوالا، دونك الا كانت f بريم نيجاتيف لا فونكسيون كتكون ديكرواسونت، الا كانت f بريم بوزيتيف لا فونكسيون كتكون كرواسونت. وهنا كنديرو f ديال هذا العدد هذا، f ديال 1. مزيان، حنا عرفنا دابا لا مونوطوني، عرفنا لا كونتينيتي. هادو لي دو كونديسيون اللي عندي. كيفاش غادي ندير دابا نحدد ليماج دانترفال؟ غادي نكتب دونك، دابا عرفنا هادشي، غادي نكتب دونك donc f de l'intervalle الاول f ديال i égale f ديال 1 plus infini. هنا نرجعو للقواعد ديال الدرس. فاش تيكون عندك ان انترفال بحال هكا 1 plus infini شنو تدير؟ الا كان فيرمي كدير f de 1، وإلا كان هنا اوفير تدير ليميت بلس انفيني ديال اف دو اكس. وكنخلي الا كانت كرواسونت كنخلي هادشي كيما هو، كيما الترتيب اللي تتشوف. ولكن الا كان ديكرواسونت كنعكس. غير هو شنو غادي نقول هنا؟ كار غادي نذكر هاد الشروط هادو. علاش هنا درت اف دو واحد وهنا ليميت؟ حيت كرواسونت، حيت ماشي ديكرواسونت. فاش كيكون ديكرواسونت كنقلب، هادشي اللي كنا شفنا في الدرس. الا كان ديكرواسونت كنقلب هادو، حنا نشوفو في الحاله ديال ديكرواسونت. car f continue avec l'intervalle continue et croissante sur l'intervalle sur i, sur l'intervalle i. هذه la justification car la fonction ديالنا continue ou croissante avec i. بالنسبة ل f de 1 شنو هي f ديال 1؟ f ديال 1 يسوفي نعوض هنا. إلا عوضتي ب f ديال 1 غادي تلقى 4. ليميت بلس انفيني، لا حسبتي ليميت هادي غتبقى بلس انفيني، حيت كناخدو فقط لو بلو غرون دوغري، دونك بلس انفيني. كار هنا نديرو عاوتاني لا جوستيفيكاسيون ماشي مشكل. اف دو 1 ايكال 4 ما فيها والو، والليميت بلس انفيني دو اف دو اكس ايكال ليميت اكس او كاري موان 2x بلس 5 بلس انفيني ايكال ليميت بلس انفيني ديال اكس او كاري égale à plus infini. Voilà l'image de l'intervalle. Donc l'image de l'intervalle f ديال 1 plus infini لقيناها في الاخر هي 4 plus infini. ندوزو maintenant المثال الثاني جي. كيفاش غادي ندير نحسب f ديال جي؟ مسح هادشي تقريبا غادي تعاود نفس الشيء. دونك نعاود نكتب هنا جي. دونك f ديال جي شنو غادي ندير؟ هنا غتكون هي f ديال الانترفال موان لانفيني 1، هذا هو الانترفال جي ديالنا موان لانفيني 1. هاو نصحح هذا، يعني الانترفال الثاني دابا الخدمه غنعاودها على الانترفال جي. ولكن هنا في الانترفال موان لانفيني 1 لا فونكسيون راها ديكرواسونت. هنا اف اي ديكرواسونت، لا فونكسيون راها ديكرواسونت سور جي. هذا فونكسيون كونتينيتي كاينه سور جي ولكن ديكرواسونت. فاش تكون ديكرواسونت غادي ندير ليميت وهنا غندير ليماج، ولكن غادي نقلبهم. يعني هنا غتولي اف دو 1 شنو غادي الانترفال كيفاش داير؟ شوف الانترفال كيفاش داير. الانترفال اوفر من الجهه هادي وفيرمي من الجهه هادي، رجع العكس، رجع فيرمي من الجهه الاولى واوفر من الجهه الثانيه. اوفر من الجهه الثانيه شنو غادي ندير هنا؟ هنا كانت واحد، رجع العكس نسبقها هي الاولى، هي اف دو واحد. دابا هنا واحد كانت هي الثانيه موان فين هي الاولى، غنرجعو العكس غيتقلبوا. هنا غادي ندير ليميت في موان انفيني، ليميت في موان انفيني ديال اف دو اكس. دونك مانتنون الليميت اف ديال واحد هي 4، ولكن ليميت في موان انفيني حتى هي عطينا بلس انفيني. لاحظوا غنعاودو نفس الشيء، ليميت في موان انفيني ديال اف دو اكس ايكال ليميت في موان انفيني دهاد لو بولينوم. وهاد البولينوم كناخدو فقط اس 2، كناخدو فقط اكس اس 2. علاش؟ لان اي فونكسيون بولينوميال كناخدو فقط الدوغري الكبير، كناخدو فقط اكس او كاري مثلا في هاد الحاله هادي، لان هو الدوغري الكبير. وموان انفيني هنا رفعتيها او كاري غتعطيك بلس انفيني، يعني هاد ليميت في موان انفيني هي بلس انفيني، و اف دو 1 هي 4 اللي سبق لينا حسبناها. دونك هادي ليماج ديال جي. اون ا كالكولي اف ديال 1 اف ديال اي و جي ديال الاف ديال جي.
Très bien. Donc, c'est l'exemple, le premier exemple. Maintenant, on passe à l'exemple 2. L'exemple 2, on a une fonction de homographique. حتى هي ممكن نخدموها بنفس الشيء تقريبا اللي قبل بالنسبه لا كونتينيتي دونك معروفه كنقولوا فونكسيون homographique دائما كنقولوا toute fonction homographique ولا او بيان راسيونيل بصفه عامه toute fonction rationnelle اللي كتكتب بولينوم على شكل بولينوم هاد لا فونكسيون هادي كتكون دائما continue sur chaque intervalle dans le domaine. Donc voilà la fonction rationnelle داكشي اللي غادي نديرو. بالنسبه لا مونوتوني كنديرو سواء ديريفي سواء ممكن نخدمو بفونكسيون ايزويل اللي سبقينا شفنا السنه اللي فاتت. Sur un exemple, le deuxième exemple. Le deuxième exemple. Alors le deuxième exemple, voilà, on a f de x qui est dit f de x égale 3x plus 2 elle est x plus 1. L'intervalle i هو هذا moins 1 plus infini g هو هذا moins l'infini moins 1. كيفاش غادي نقول بالنسبه لا كونتينيتي غادي نقول اون دونك هاد لا فونكسيون هادي اون فونكسيون اللي تتسمى راسيونيل فايتينا شفنا في الدرس toute fonction دايره على شكل بولينوم على بولينوم كتكون كونتيني sur chaque intervalle dans le domaine. هذه هي لا بروبريتي اللي عندنا في الدرس. on a f est continu هكا غادي نكتب on a f est continu sur chaque الداله ديالنا f متصله sur chaque intervalle dans la fonction هذه متصله sur chaque intervalle dans son domaine df égale donc هنا df ممكن نديرها ديريكتومون. هاد لا فونكسيون هذه لو دومين هو الشرط اللي عندنا خصو المقام يكون كيخالف زيرو يعني اكس زائد واحد خصها تكون كتخالف زيرو خصها تكون ديفيرون دو زيرو اللي غتعطيني ا بريفي دو موان 1. شد ورقه دواسا وخدمها ممكن نديرها ديريكتومون لو دومين حيت هنا اون با بوزوان باش نديرو ديك الكتابه اللي مولفين تنديرو يعني في لو دومين حيت ما طالبينش منا هما لو دومين. بالنسبه لا كونتينيتي راه كونتيني سور شاك انترفال يعني هذا راه كاين في لو دومين حيت هادو جوج راه هما هادو هو موان انفيني حتى الموان زان يعني الا قلتي ا حيدتي منها موان زان بحال قلتي من موان انفيني حتى الموان زان يونيون ضفتي عليها من موان زان حتى البلوس انفيني. لاحظوا إذا la continuité de cette fonction راها continue في هذا الانترفال وكونتيني حتى في الانترفال الثاني. بالنسبة للشرط الثاني بالنسبة للا مونوتوني هذا الشرط الأول بالنسبة للا مونوتوني on a de plus نقدرو نديرو بحال هكا de plus la fonction ديالنا est dérivable de plus f est dérivable la fonction f est dérivable sur شنو dérivable sur داك الانترفال اللي طالب منا sur اي جي حيت هما هادو لي زانترفال ديال لو دومين هما هادو ماشي فورسيمون خصهم يكونوا هما ولكن في هاد الحاله هادي لقينا هما هاد لي زانترفال لا هذا هو اي وهذا هو جي اولا عفوا قلبتهم هذا هو اي وهذا هو جي. اذا اون هاد بلس اف اي ديريفابل. علاش قلت هاد ديريفابل هي غير تنقولوها صراحه سيونس اكس ما تيعتموناش على لا ديريفابيلتي بالنسبه لسيونس ما تيعتمون على لا ديريفابيلتي كيقول لك خصك تبين لا ديريفابيلتي. انا بالنسبه لا ديريفابيلتي غادي في الدرس ديال ديريفابيلتي غنحكر عليها اكثر حتى هنا ولا كيما نبينو لان هذه فونكسيون راسيونيل كتكون ديريفابل حتى هي بحال الكونتينيتي كتكون ديريفابل سور شاك انترفال دون سون دومين دونك غتكون ديريفابل في هذه دوز انترفال. الوغ دابا هنا غنحسبو ديريفي اي كيل كو سوا اكس ابارتونون ا ار لا ديريفي دونك اف بريم دو اكس شحال تتساوي la dérivée de cette fonction هي dérivée ديال 3 x زائد 2 على x زائد 1 dérivée ديال هاد الفونكسيون. دونك dérivée ديال الفونكسيون شنو كيعطينا؟ كندير من المقام او كاري غنعاود نكالكون بالقاعده شنو هي x بلس 1 او كاري والفوق تنطبق dérivée داكشي اللي كاين في البسط 3x بلس 2 بريم نضرب في المقام x بلس 1 موان العكس 3x بلس 2 نضربها في x بلس 1 بريم. شنو غادي تعطيني؟ ديريفي 3x بلس 2 ديريفي ديال 3x قلنا سابقا هي 3
هنا و dérivé ديال 2 هي 0 إذا غتبقى لنا 3 فاكتور x بلس 1 موان هنا dérivé ديال x هو 1 و dérivé ديال 1 هو 0 إذا غتبقى هادشي كامل غيمشي غيبقى 1 مضروب في هاد 3 إذا غنبقى لنا 3x بلس 2 هادشي كامل خصنا نديرو ليه لي بارونتيز هنا من المقام أو كاري دونك فوالا نزيدو نشرو هادشي دابا كنبينو لي كونديسيون درنا الشرط الاول ديال لا كونتينيتي دابا كنشوفو لا مونوطوني نزيدو نكملو هاد الشرط هذا هادشي الثاني اذا هنا غادي نحسبو في ديريفي الفورمول اللي كنا طبقنا هي هادي يو على في هي العلاقه يو على في لا ديريفي ديال يو سور في هي هادي العلاقه ديال الديريفي هي يو بريم في في moins uv prime على v au carré. Donc voilà la propriété. Donc هذه هي la propriété ديال la dérivée ديال الكسر. Donc هذه هي la dérivée ديال الكسر. Maintenant درنا la dérivée نكملوا la dérivée نسامبليفيو هادشي غادي يعطينا égal هنا غادي نشر غادي يعطيني 3x plus 3 moins 3 plus هنا مابقاش ديري مابقاش 3x moins 2 على x plus 1 le tout au carré. غادي يعطينا هنا غادي نمشي 3x مع 3x 3 moins 2 هي 1 على x plus 1 le tout au carré. Donc هادشي supérieur strictement 0. Donc f PVF إلا بغيت ندير طابلو دو فارياسيون ندير بحال هكا ندير طابلو دو فارياسيون باش نحتاج طابلو دو فارياسيون أحسن نحتاج لا مونوطوني. Donc هنا x هنا moins l'infini, هنا 1 هنا plus infini, pardon moins 1. La fonction n'est pas définie في moins 1 عندي جوج خطوطة حيت la fonction n'est pas définie في moins 1 وبالنسبة لا ديريفي ديما كتكون بوزيتيف يعني أنا نكتب هنا f بريم دو x دائما بوزيتيف هنا وبوزيتيف هنا. بالنسبة للفونكسيون f فاش تكون بوزيتيف لا فونكسيون كتكون كرواسونت هنا كرواسونت. هاد الفونكسيون هادي راه اوموغرافيك ممكن نخدم لك الطريقه ديال العمليه دلتا تجي ساهله دلتا وندير هنا 3 وهنا 1 نحط لك كوفيسيون بحال هكا 3 1 هنا 2 1 ونحسب الدلتا غنلقاه بوزيتيف غنلقى اكزاكتومون هو اللي كاين في الوسط هو واحد. اذا حنا عرفنا لا كونتينيتي لا مونوطوني دابا كيفاش غندير نحسب ليماج دانترفال نكمل في هاد الصفوره هادي. إلا بغيت نحسب ليماج دانترفال كيفاش غادي نزيد نكمل دابا دونك هادي الأولى اف ديال الانترفال اي هي اف ديال الانترفال موان 1 بلس انفيني. شنو كنا قلنا فاش يكون الانترفال اوفر؟ إلا كان عندي هنا اف ديال موان 1 بلس انفيني هنا فاش يكون الانترفال اوفر شنو تنديرو؟ كنديرو لي ليميت moins 1 ولكن حيت الجهه هذه نديرو moins 1 بلس ديال اف دو x واش غادي نقلبوهم ولا ما غاديش نقلبوهم؟ واش غترجع ليميت بلس انفيني هي الاولى وهذه هي الثانيه؟ لا ما غاديش نقلبهم حيت اف كرواسونت دونك غادي نخلي هاد ليميت هذه هي الاولى ليميت moins 1 حيت لا فونكسيون ديفيني هنا ديفيني على الجهه ديال اليمين دونك غادي ندير moins 1 بلس ليميت x تنفير moins 1 بلس ديال اف دو x ومن هنا غادي ندير ليميت x تنفير بلس انفيني ديال اف دو x. دونك ايكال شنو غادي ندير؟ ليميت x تنفير moins 1 بلس ديال اف دو x شحال؟ إلا عوضنا هنا moins 1 واخا هنا moins 1 بلس 1 هي moins 1 بلس 1 هي 0 بلس وهنا 3 فوا moins 1 هي moins 1 بلس 2 3 fois moins 1 pardon هي moins 3 plus 2 هي moins 1 على 0 بلس moins 1 على 0 بلس هي moins l'infini. حنا نخليو هاد الفراغ هكا مازال معرفينش ونرجعو نحسبو الهضره ونكتب كار هنا بعدا ما درتش هاد الجوستيفيكاسيون هادي خصني ندير كار هنا وعاد ندير كار وحده اخرى باش ندير الريزولت كار ندير علاش كار اف اي كونتينيو دائما نبقى نقول اي كونتينيو اي كرواسونت على هاد الانترفال هذا علاش ما قلبتش وعلاش درت ليماج الانترفال بهاد الطريقه حيت اف كونتينيو اي كرواسونت على الانترفال اللي كان عندنا اللي هو ناقص 1 بلس انفيني. بالنسبه للانترفال بالنسبه هذه ليميت
ليميت موان 1 بلس ديال اف دو اكس شحال تتساوي لينا ليميت موان 1 بلس ديال اف دو اكس هي 3 اكس بلس 2 على اكس بلس 1 الا عوضنا شحال غادي نلقى هنا الا عوضنا موان 1 بلس زائد 1 هي 0 بلس الا عوضتي هنا موان 1 فوا 3 هي موان 3 بلس 2 هي موان 1 وموان 1 على 0 بلس هي موان انفيني. Maintenant, بالنسبة لليميت بلس انفيني ليميت بلس انفيني اف دو اكس هي ليميت بلس انفيني ديال هاد لا فونكسيون هادي 3 اكس بلس 2 على اكس بلس 1. بالنسبة لهاد الفونكسيون هادي إلا بغيتي تحسب الليميت هادي تتسمى فونكسيون راسيونيل بولينوم على بولينوم. شنو تنديرو؟ كناخدو بلو غران دوغري كناخدو الفوق 3 اكس والتحت اكس هنا ليميت بلس انفيني كتختزلو اكس مع اكس كتبقى 3 حنا لقينا ليميت دونك حنا لقينا ليميت لقينا في الاخر لا ليميت هي 3 اذا ليميت موان 1 بلس هذه هي موان انفيني غنزلوها هنا والليميت هنا هي 3 غادي نزلوها هنا يعني اف ديال هاد الانترفال ايتان انترفال اللي هو موان انفيني 3 حنا اصلا ليماج هاد الانترفال عارفين ايتان انترفال مننساوش واحد البروبريتي كتقول لنا في الدرس l'image de tout segment est un segment l'image de tout intervalle est un intervalle par une fonction بطبيعة الحال continue. دونك هنا بالنسبة لهاد الانترفال الثاني الانترفال الثاني اللي هو موان انفيني موان 1 دونك بنفس الطريقة نفس الخدمة غادي تعاود اف ديال الجي دونك نفس الخدمة غادي نعاودو اف ديال الجي هي اف دانترفال موان انفيني موان 1 وهنا حيت لا فونكسيون عاوتاني كرواسونت نفس الشيء كرواسونت سور هاد الانترفال اللي سميناه جي ودونك شنو غادي يديرو الا كانت كرواسونت غتبقى هنا ليميت موان لانفيني ما غاديش تبدل حتى شي حاجه فاش تكون مونوطوني فاش تكون فونكسيون كرواسونت ما كنبدلوش هاد لي ليميت كيبقاو في نفس الترتيب كيبقى هنا ليميت موان لانفيني وهنا ليميت في موان 1 غير ليميت هنا في موان 1 حيت لا فونكسيون ديفيني في هاد الجهه ملي شوفوا هنا موان 1 غيبان لكم موان 1 كاين على اليمين وموان لانفيني كاين على اليسار ولكن فاش يكون موان 1 على اليمين حنا كنديرو ليميت في موان 1 موان حيت لا فونكسيون ديفيني في هاد الجهه هادي كندير موان 1 موان نشوفوا لا فونكسيون فين ديفيني ليميت في موان انفيني غنلقاو هي 3 يعني هنا غادي نلقاو 3 هنا نخليو هاد الفراغ كاع نرجعو نحسبو لي ليميت في موان 1 موان شحال غادي تكون غادي يكون ليميت في موان 1 موان ديال هادشي عاودتي الفوق غتكون موان 1 ولكن اللي تحت موان 1 موان بلس 1 خدمه لونكادمون خدمه عادي موان 1 فاش غدير موان 1 موان بلس 1 غتعطيك 0 موان موان 1 على 0 موان هي بلس انفيني وليميت في موان انفيني كيبقى نفس الطريقه هي ليميت 3 اكس بلس 2 على اكس بلس 1 كناخدو بلو غران دوغري حتى هي على بلو غران دوغري دائما فاش تكون عندنا فونكسيون راسيونيل كناخدو بلو غران دوغري على بلو غران دوغري في الاخر غادي نلقاو 3 اذا ليميت في موان انفيني غادي نعوض بهادي هي 3 والليميت في موان 1 موان غادي نعوض بلس انفيني فوالا دونك ليماج ديال الانترفال موان انفيني موان 1 هي 3 بلس انفيني. هنا صراحة لو كنت كملت على لو طابلو دو فارياسيون حسبت فقط لي ليميت كتجي حتى هي ساهلة دونك لاحظوا لو كنت كملت فقط حيت ممكن ندير لو طابلو دو فارياسيون ولكن انا خصني ندير لي كونديسيون كيف ما هاد الطريقة هادي كان ممكن نكمل على لو طابلو دو فارياسيون ندير بحال هكا ندير هنا اكس وهنا كانت عندي اف بريم تو اكس هنا لقيتها دائما نون ديفيني في موان 1 حيت لو دومين هو موان 1 ما داخلاش في لو دومين دو ديفينيسيون اذا خصني نديرها جوج خطوطات حيت دي اف هي هادي دي اف كانت هي اف بريفي دو موان 1 غنجي لهاد موان 1 وغندير جوج خطوطه بالنسبه لا ديريفي ستريكتومون دائما بوزيتيف هنا لا فونكسيون غتكون كرواسونت هنا لا فونكسيون غتكون كرواسونت هذه بالنسبه لاف الا حسبتي ليميت موان انفيني غتلقاها هي 3 حسبت ليميت موان 1 موان غتلقاها بلس انفيني حيت ميمكنش تكون موان انفيني الفوق دائما ولكن ميمكنش تكون الفوق ولكن دائما كتكون لتحت بلس انفيني هي اللي كتكون الفوق بلس انفيني ميمكنش تكون لتحت دونك هنا غتكون موان انفيني وهنا غتكون 3 اذا ليماج دانترفال موان انفيني موان 1 هي 3 بلس انفيني ليماج دانترفال موان 1 بلس انفيني هي موان انفيني 3 ليماج هنا كنجبدوها من هنا ليماج دانترفال كنجبدوها من هنا غير هو خصنا نقولو ديك الشروط ديالنا خصنا نقولو كاينه لا كونتينيتي ونقولو لا مونوطوني. اذا انتهينا من هذا المثال هذا
Maintenant, le dernier exemple. Le dernier exemple, غادي نخدموه شفويا. دونك بالنسبه ولا نخدموه بالزربه. بالنسبه للشروط الاولين ما غاديش نديروهم، غنديرهم شفويا لان باش ما يجيش الفيديو طويل. ولكن هادشي اللي غنقولو شفويا نتوما ممكن تكتبوه. اذا بالنسبه للتروازيام اكزومبل لا فونكسيون ديالنا هي هادي x راسين دو x موان 3. هاد لا فونكسيون هادي معروفه x كونتيني على r بلس وبالتالي على دي زانترفال بجوج اولا من 3 بلس انفيني. هاد لا راسين هادي غتكون كونتيني في هاد لي دو زانترفال. كيفاش كنديرو لا راسين شفنا قبل كنشوفو داكشي اللي داخل خصو يكون كونتيني خصو يكون بوزيتيف. دونك الا كانت هادي كونتيني وهادي كونتيني غندير البرودوي ديالهم غيعطينا اون فونكسيون اللي هي الكونتيني. هادي الشرط الاول. بالنسبه لا مونوطوني لا مونوطوني هاد لا فونكسيون معروفه كرواسون حتى هادي معروفه كرواسون حيت سو سون دو فونكسيون ايزيل جوج ديال لي فونكسيون اللي كنعرفوهم قبل سبق لينا شفناهم. اذا فاش تكون هذه كرواسونت وهذه كرواسونت فاش كندير برودوي كتعطينا فونكسيون كرواسونت. يعني غادي يكون عندنا هذا الشيء هنا غيكون عندنا اف كونتيني avec اي و جي sur اي et جي وغادي يكون عندنا اف كرواسونت sur اي et جي. هذه دو كونديسيون راهم عندنا. دونك اف ديال اي شنو غادي يكون اف ديال هذا الانترفال هذا اف ديال هذا الانترفال 4 بلس انفيني اف ديال 4 بلس انفيني. فاش يكون عندنا اف ديال 4 بلس انفيني شنو كندير هنا حيت لا فونكسيون كرواسونت قلنا هنا الانترفال فيرمي شنو غادي ندير غندير اف ديال 4 ولكن هنا الانترفال كيفاش داير اوفر. اذا اوفر غندير ليميت. وعلاش ما قلبتهمش حيت لا فونكسيون كرواسونت ما غاديش نقلب هذا الشيء هذا خلي نفس الترتيب. اف ديال 4 الا بغيتي تحسب اف ديال 4 عوض هنا ديك 4 غادي 4 ناقص 3 دونك غتبقى لنا هي 4. ليميت بلس انفيني شحال حسبتي هادي بلس انفيني وهادي بلس انفيني دونك ليميت هي بلس انفيني. ما غاديش ندخل في ديتاي بزاف غادي جوستيفيكاسيون نخدم نفس الطريقه اللي خدمنا لي دو زيكزامبل بريسيدون. بالنسبه لاف ديال جي اف ديال جي هو هذا اف ديال جي هي اف ديال الانترفال 3 5. alors f d'intervalle 3 5. هنا l'intervalle fermé غادي ندير f de 3 ولكن هنا l'intervalle ouvert غادي ندير limite f de x 5 ولكن حيت 5 كاين على اليمين لا فونكسيون ديفيني اذا على اليسار ديالها يعني ندير ليميت 5 موان. ملي كتكون 5 على اليمين كنديرو حنا ليميت في 5 موان. اذا f de 3 شحال f ديال 3 f ديال 3 فقط غادي نعوض هنا 3 ناقص 3 هي 0 دونك عطينا هي 0. بالنسبه لليميت في 5 موان ليميت 5 موان فقط هي غادي نعوضو هي 5 هنا راسين دو 2 دونك عطينا 5 راسين دو 2. اذا فوالا ليماج ديال الانترفال. ليماج ديال الانترفال غادي نحتاجوها في لي بارتي اللي جايين ان شاء الله غادي نحتاجوها بزاف. دونك انا حاولت نخصص ليها فيديو كوم سا غادي نحاولوا نشوفوا شي شويه بعدا فكره عليهم ومن بعد غادي نشوفوا نضري الحلقه تبعنا دائما. ميرسي دو فوتر اتونسيون نتلاقاو فيديو الجاي ان شاء الله وما تنساوش بارطاجيو هادشي مع صحابكم باش حتى هما يستافدوا. ميرسي.